راه ما يمكنش هاد les histoires ديال البنات، راه c'est pas possible. قلت لكم مليار مره، اللي ما خداماش، اللي ما عندهاش ال salaire، ما عندك الحق في حتى شي علاقه، لا تصاحب لا جواج. اللي مطلق ما كنهضروش معاه، تي عزبه ديال داركم ما مطلقاش، فاش كتهضري مع واحد مطلق؟ اللي جاي كبار منك بواحد 12، 13، 14، 15، 10 سنين، لا، ما نهضرش معاه، تبقى صغيره. سيروا تعالجوا من العقد اللي داروا فيكم والديكم، وسيروا تعالجوا من التنمر اللي كبرتوا فيه، وسيروا تعالجوا من الصدمات اللي جايبينها من شي حياة سابقه الى vous y croyez. وسيروا تريني، وسيروا كلوا مزيان، وسيروا وقفي على السلامة الصحية ديال مخك. عادي بانوا لكم العلاقات، c'est normal، vous collectionnez de la merde بحال داكشي كنت دايرة انا، c'est normal. au lieu انكم تحطوا l'énergie ديالكم كاملة فانك انت تكوني مزيانه بوحدك، تكوني capable بوحدك، جلسي تصنطي لعظامك، كديري programme ديال كيفاش تحسني من حياتك مع راسك بوحدك. شلقاك تلاقي مع شي حقير، مع مسطي، مع les psychopathes؟ Il y en a énormément. الدراري اللي عندهم الامراض العقلية والنفسية موجودين. هادشي اذا ما كنتيش مريضه عقلية او مريضه نفسيه، حتى كتخربقي. شدوا الارض.